وش رايكم في المكان يا جماعة الخير؟ لا اله الا الله. طبعا شوف الرمان هنا، وهنا التوت، تشوفون التوت على جال الخط. المكان جنة الله في أرضه، نسأل الله الفردوس الأعلى من الجنة. إذا هذه الدنيا فكيف بالآخرة؟ الله يجعلنا وإياكم من أهل الفردوس يا رب بعد عمر طويل. شوف الغيوم.